كاين بزاف ديال ال mics لي sans fil، ولكن هذا اوعر واحد فيهم كاملين. اجي تعرف علاش. الاسم ديالو DJI Mic Mini من الشركة ديال DJI. يلاه كيف خرج، مازال بميكتو. الوزن ديالو 10 غرام والحجم ديالو قد الحجم ديال الدرهم، يعني اصغر مايك كاين في العالم. فيه مقبض باش تركبه في اي بلاصه، وإلا ما عجبتكش هاد الطريقة كيمكن لك تركبه بالمغناطيس بحال هاد الطريقه. وإلا كان ضجيج والصداع بحال هاد الفرفاره، غير ب clic وحده كيولي صافي ونقي والضجيج كيقل. الاستعمال ديالو بوحدو كيعطيك 11 ساعه، وإلا استعملتي هاد الصنيديقه اللي كيتشارجا فيها كتعطيك 48 ساعه. جربت بزاف ديال ال mics بالصنيديقه ديالهم، ولكن هادي غادي تخليك تدخل ال windscreen والكابلي ديالو مع بعضياتهم.